السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا الكونترول دو راتراباج دو بيوستاتيستيك بالنسبه ل اس في اي 6 13 سبتمبر 2016. دونك كما خدمنا في الفيديو اللي قبل من هذا الكونترول دو نورمال 2016، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الراتراباج ديالو. اذا بلا ما نطول عليكم ندوزو نقراو ليكزيرسيس مجموعين، من بعد ندوزو لطريقه الخدمه ديالو. إذا بالنسبة لبروميير كيستيون اللي هو كيستيون تيوريك، قلنا كيتحط يا إما دي غولاسيون أنك ديمونطري عليهم أو لا ديفينيسيون بسيط. دونك بالنسبة للسؤال كيقول ديفيني لا ميديان دون سيري دو دوني، يعني أنك تعطى ديفينيسيون للميديان دو واحد السيري اللي غيعطيها لك التمرين. عندنا لا ميديان فالور ديفيزون لا سيري دو دوني اون دو مورسو افيك ميم نومبر دوبسيرفاسيون. يعني شنو هو الميديان؟ الميديان هو واحد الفالور اللي كديفيزي لنا، اللي كتقسمنا ديك لا سيري اللي كتعطينا في التمرين ان دو مورسو. باغ اكزومبل حنا غادي نعتبرو اون ايتيدي لو بوا دو 5 اوم، يعني غادي نديرو واحد ليتيد على الوزن د 5 اشخاص وغادي نعطيو الوزن لكل شخص. عندنا 58 80 50 73 70. بالنسبه هذه كتعتبر واحد السيري اللي تعطات لي في التمرين. اذا الا تطرح لي السؤال حدد لي الميديان د هذا السيري هذا، شنو هو الميديان ديالها؟ قلنا الميديان هو واحد الفالور ديفيزي لا سيري اون دو مورسو، يعني هي واحد الفالور من هاد السيري هذه اللي غادي تقسم لنا ان دو مورسو افيك ميم نومبر دوبسيرفاسيون، يعني كيكون نفس الاعداد نفس الاشخاص هنا غادي يكونوا هنا. دونك بالنسبه كيفاش كنحدد انا الميديان؟ بالنسبه لهاد السيري هادي ما كنجيش ديريكتومون كنشوف المنتصف ديالها وكناخذ الميديان كنقول هو هذا، لا، هذيك طريقه خاطئه. باش تحدد الميديان اول حاجه كديرها هو انك هاد لي بوان او لا هذا لي فالور اللي تعطاو لك كترتبهم بالترتيب من الصغير من الكبير، عاد كتجي كتحدد الميديان. باغ اكزومبل حنا هنا عندنا بالنسبه لي بوان غنبداو من الصغير من الكبير، عندنا 50، عندنا 58 اي عندنا 67 كذلك 73 اي 80. دونك دابا انا رتبت هاد لي بوان من الصغير من الكبير، دابا عاد كنجي وكنحدد الميديان ديالي فين غادي يجي. بالنسبه قلنا الميديان هو واحد الفالور ديفيزي لا سيري غيقسم لنا دو مورسو، يعني كنجي كنشوف المنتصف د هاد لي سيري هادي واللي غيجيني هنا 67. اذا 67 هو الميديان ديالي، هاد الفالور 67 هي الفالور د الميديان حيت هي المنتصف السيري وكديفيزي لنا دو مورسو افيك ميم نومبر دوبسيرفاسيون، يعني عندنا هنا دو بيرسون هنا دو بيرسون. دونك هذا هو الميديان ديالنا. وكيفاش كنخرجوه؟ يعني الطريقه سهله مي كيبقى الديفينيسيون اللي تطلب منك هو هذا، قال لك الميديان هو الفالور ديفيزون دو لا سيري دو دوني اون دو مورسو افيك ميم نومبر دوبسيرفاسيون. هذا غير كاكزومبل، يعني عطيناه باش نشرحوا به اكثر. انت في الريبونس ديالك اللي غادي تحط يكفي انك دير غير ديفينيسيون صافي. هذا غير باش نوضحوا اكثر شنو هو الميديان. دونك هذا هو الكيستيون الاولي. دابا ندوزو نشوفوا الكيستيون الثاني. وبالنسبه لاكزيرسيس 2 او لا الكيستيون براتيك 1 اللي كيقول soit l'échantillon suivant sur le taux de cholestérol de 5 hommes adultes واللي هما هادو. هنا بالنسبه لهذا التمرين هذا داروا لنا واحد ليتيد على نسبه الكوليسترول بالنسبه لخمسه الاشخاص وعطاونا الريزلطات كل شخص بحدو. اي جاوبت السؤال طلبوا مني calculer l'intervalle qui contiendrait la moyenne de la population de tous les hommes adultes avec une probabilité de 90% et en estimant la variance à partir de l'échantillon. يعني هنا التمرين ديالي كيطلب مني انني نحدد لانترفال ديال الكونفيونس بالنسبه لهاد السيري هادي ولا هاد الشونتيون اللي غادي ندرس. دونك حنا اول حاجه كنديروها قبل ما نبداو لي زيتاب اللي كنخرجوا بهم التمرين هي اننا كنحددوا شمنكا عندنا في التمرين. يعني بالنسبه للانترفال دو كونفيونس فيه ثلاثه د لي كا، فيه الكا دو بروبورسيون، الكا دو كومبتاج، الكا دو نورمال.
هنا خاصني نحدد شمنكا غادي نخدم عليها انطلاقا من المعطيات اللي كيتعطاو لي في التمرين. بالنسبه للمعطيات عندي تو دو كوليسترول دو 5 اوم، عندنا كل شخص كنديروا له نسبه الكوليسترول ديالو بوحدو اي بروبابيليتي 90%. اون استيمون لا فاريونس ا بارتي دو ليشانتيون. يعني هادوك معطيات. كيفاش كنحدد الكا ديالي؟ هنا كنلاحظ باللي كيديروا لي ليتيد على كل شخص بوحدو، يعني 5 اشخاص كيقيسوا النسبه ديال الكوليسترول ديالهم كل شخص بوحدو، يعني كيدرسوا كل شخص بوحدو. لهذا من خلال هذا المعطى كنستنتج باللي الكا ديالي هي كا د النورمال. علاش؟ حيت في الكا د النورمال هي اللي كندرسوا فيها كل شخص بوحدو. دونك دابا حددت الكا د النورمال، كيبقى لي انني نحدد واش الكا د الفاريونس كوني او لا الفاريونس انكوني. هنا انطلاقا من هذا المعطى اللي قالوا لنا اون استيمون لا فاريونس ا بارتي دو ليشانتيون، يعني الفاريونس ديالي انكوني، الفاريونس ما محداش. هنا عندي ليستيماسيون. دونك بالنسبه للكاد التمرين اللي غادي نخدم عليها هي لانترفال دو كونفيونس دو الكاد نورمال في الفاريونس انكوني. اذا غنمشي ديريكتومون لي زيتاب دو الفاريونس انكوني غادي نخدم عليهم. ملي كنحدد ليطاب ديالي كنبدا لي زيتاب اللي غادي نخرج بهم التمرين، واللي هما قلنا اول حاجه كنبداو بها واللي هي مهمه وضروريه كدير نسبه التنقيط، واللي هي كنحدد شمن اللوا عندي والشرط ديك اللوا اللي غادي نخدم به. بالنسبه للكاد نورمال كيكون عندي اكس ليشانتيون اللي كندرس كينتمي للوا نورمال واللي كيعتمد على الموين اكس الفاريونس دي اكس. يعني هنا عندي الكاد نورمال غادي نخدم باللوا د النورمال، و اكس ليشانتيون ديالي كيكون كينتمي لديك اللوا هذاك. الوغ الموين اكس حتى هو كيكون كينتمي للوا نورمال اي كيعتمد على الموين دو الموين اي الفاريونس دو الموين. الشرط هاد اللوا هذا هو انه يكون الموين دو الموين كيساوي لنا الموين دو اكس اي الفاريونس دو الموين كتساوي لنا الفاريونس دو اكس على ان. هذا يعني غير كشروط. مي هاد الجمله هادي مهمه حيت هي كدير نسبه التنقيط ديالها، ما درتيهاش كنقص لك واحد 0.5 د التنقيط. دونك بالنسبه للكا التمرين عندنا اون استيمون لا فاريونس دو لا بوبولاسيون الفاريونس بار ليستيماسيون. يعني في العلاقه ديالنا كنشونجيو الفاريونس بليستيماسيون. علاش؟ حيت الفاريونس عندنا انكوني. اذا لي زيتاب الاولى اللي كنبداو نخرجوا بها لانترفال هي كنحددوا البروبابيليتي ديالنا، يعني فايش محصوره لنا ديك البروبابيليتي. هنا عندنا البروبابيليتي كتكون محصوره ما بين ناقص ا بريم اي ا بريم. بالنسبه للبروبابيليتي د هذا الكا هادي هي الموين اكس ناقص ا بريم الغاسين الجذر د ليستيماسيون او كاري سور ان اي الموين اكس زائد ا بريم الجذر د ليستيماسيون او كاري سور ان. يعني الموين ديالي كيكون محصور ما بين دو فالور. يعني هنا عندي اي اكس، وبالنسبه لهاد اي اكس كنديرها في الكا د النورمال. في الكا د كومطاج بروبورسيون هادي كتغير ما كتبقاش اي اكس. هنا عندي الموين ديالي كيكون محصور ما بين هاد الفالو غادي اي هاد الفالو غادي. دونك هادي هي البروبابيليتي ديالي د هاد التمرين ولا د هاد الكا هادي. اذا انطلاقا من هاد البروبابيليتي غادي نخرج لانترفال ديالي واللي هي ليطاب الثانيه. ليطاب الثانيه قلنا كنخرجوا لانترفال واللي هو كنديو هذا الفالو غادي من هذا القيم. عندنا ام اكس ناقص ا بريم racine l'estimation x au carré sur n et القيمة الثانية اللي هي moyenne x زائد a prime l'estimation x au carré sur n. هذا هو الانترفال ديالي اللي خصني نحسب. دونك ملي كنحدد الانترفال كنجي كنحدد شنو عندي المجاهيل اللي خصني نحسب. هنا عندي الموين اكس اي ا اي ليستيماسيون ان كتعطى في التمرين ديجا، يعني هي 5 اشخاص. مي الموين اي ا اي ليستيماسيون انا اللي خصني نحسبهم واللي عارف ديجا العلاقه ديالهم في الكور كنا شفناهم من قبل. اذا بالنسبه للموين عندنا الموين د اكس كيساوي لنا في الغولاسيون ديالو هو لا سوم اي ا ان لا سوم اكس اي ليشانتيون اي على ان على التوتال. هذه هي العلاقه د الموين ديالي. كنجي كنعوض ديريكت في التطبيق عددي. بالنسبه للتطبيق عددي لا سوم اكس اي شنو هي؟ هي هاد لي ريزولطا هادو اللي عطاونا كنجمعوهم كاملين. عندنا 170
زائد 169 زائد حتى 230. يعني كنجمع هاد لي ريزولطا كاملين وكنقسمهم على ان على مجموع الاشخاص واللي هو 5. اذا الموين ديالي شنو غادي يساوي؟ موين دو اكس كيساوي لنا، غنديرو الريزولطا ديريكت باش ما نطولوش علينا الفيديو. عندنا الموين اكس هو 185.6 185.6. هذا هو الموين. اذا دابا انا حددت الموين، كيبقى لي شنو نحدد؟ ليستيماسيون واللي هي اس اكس او كاري اللي كتساوي لنا لا سوم اكس اي او كاري ناقص لا سوم اكس اي الكل او كاري على ان ناقص 1. هذه هي الغولاسيون ليستيماسيون اللي كنا ديجا شفناها في الكود. هنا عندي لا سوم اكس اي او كاري، يعني كنجمع كل وحده او كاري، هذه او كاري زائد هذه او كاري زائد هذه او كاري حتى كنكملهم كاملين، واللي الريزلطا ديالها غنديروها ديريكت باش نسهلوا علينا الوقت. قلنا كنديروا كل وحده او كاري وحنا ماشيين كنجمعوهم، واللي كتعطينا 174,842. هذه هي لا سوم اكس اي او كاري ناقص لا سوم اكس اي الكل او كاري، عندنا داخله حتى لا سوم في الاو كاري. اذا هذه شنو كتساوي لنا؟ هي المجموع هادو بوحدهم، يعني هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه زائد هذه، ملي كنجمعهم عاد كندير لهم او كاري، واللي كتساوي لي 928 او كاري. يعني هاد 928 كتساوي لي هي لا سوم اكس اي، عاد كندير لها او كاري على ان اللي هي 5 على ان ناقص 1 هي 5 ناقص 1، واللي كتساوي لي ليستيماسيون ديالي عندنا هي 651.3. اذا هذه هي ليستيماسيون اي هذه هي الموين. غادي نخليهم هنا باش نحتاج ديك ليسباس هذيك. عندنا الموين اكس كيساوي لنا 185.6 اي ليستيماسيون اكس او كاري كتساوي لنا 651.3. اذا هنا كنكون حددت الموين اي ليستيماسيون، كيبقى لي مجهول واحد هو ا بريم. ا بريم كيفاش كنحددها؟ بالنسبه ان ا بريم كنحددها انطلاقا من الجدول، ولكن كنجبد واحد القيمه اللي غادي نقلب عليها في الجدول وهي اللي غادي تعطي لي ا بريم. عندي هنا البروبابيليتي اللي عطاو لي هي 90%. اذا انطلاقا من هاد البروبابيليتي خاصني نجبد الفا، ونجبد الفا على جوج وغادي تعطي لي ديك القيمه اللي غادي نقلب عليها في الجدول. هنا عندي بروبابيليتي 90%، يعني كنرسم هاد الكور ديالي سواء في الورقه الامتحان او لا في الورقه الوسخ. عندي هنا المنحى السالب ناقص الفا على جوج اي الفا على جوج. هنا داخل هنا كتكون عندي البروبابيليتي. دونك هنا هاد البارتي هادي السالب حنا ما كنحتاجوهاش، ما كنخدموش عليها. اللي كنحتاج هو البروبابيليتي اي الفا على جوج، حيت هاد القيمه هادي ولا هاد المجال هذا هو اللي كنقلب عليه في الجدول. اذا انا عندي بروبابيليتي 90% واللي هي 0.9 كنقلب عليها كنقلب بها على الفا، يعني الفا ديالي شنو غادي تساوي؟ 1 ناقص 0.9 واللي كتساوي لنا 0.1، كتساوي لنا 0.1. هذه هي الفا ديالي. دابا شنو كنجبد؟ كنجبد الفا على جوج. الفا على جوج كتساوي لنا هي 0.1 على جوج. الريزلطا ديالها هي عندنا 0.05. هذه هي الفا على جوج ديالي. شنو دابا كندير؟ كنشد الفا على جوج كنجمعها مع البروبابيليتي واللي هي بي زائد الفا على جوج
كتعطي لي عندي 0.9 زائد 0.5 واللي هي 0.95. دونك هذه هي الفا على جوج زائد بي اللي كتساوي لي 0.5، وهذه القيمه هذه هي اللي كنستعملها في الجدول ديالي اللي كنخرج بها ابري. اذا اش من جدول كنستعمل هنا؟ كنخدموا في الكا نورمال مي عندنا الفاريونس انكوني، عندنا ليستيماسيون، يعني غادي نخدموا في الطابلو ستودنت حيت عندنا ليستيمون دو لا فاريونس ا بارتي دو ليشونتيون. هنا كتدخلنا ليستيماسيون عليها كنخدموا بالطابلو ستودنت واللي هو هذا. عندنا عدد نورمال كنخدموا به في الكا العاديه ملي يكون عندنا الفاريونس نورمال اولا في ليبوتيز زيد اوبسيرفي. هنا كتكون عندنا الفاريونس انكوني كنخدموا بليستيماسيون كنخدموا بهذا الطابلو هذا. اذا طريقه الخدمه ديالو هي هذه القيمه اللي لقيناها هنايا كنجي كنديروها في هذا العمود الفوقي، وهذا العمود هذا كنديرو فيه يعني ديك ان ناقص واحد، ان ديالنا هي 5 ناقص واحد كنديروها هنا. اذا انا عندي 0.95 هي هذه كنديرها مع ان ناقص 5 هي 4، كندير الاسقاط ديالها واللي كتعطي لي 2.132 هي القيمه ابريم. دونك الا من هادشي كامل ابريم ديالي كتساوي لي 2.132. 2.132. اذا هذه هي ابريم ديالي. دابا جبت المعطيات كاملين، كتبقى لي حاجه واحده هي انني نعوض في الانترفال ديالي ونخرج الانترفال. دونك الانترفال شنو غادي يساوي لي؟ مويان ام اكس 185.6 ناقص ابريم واللي هي 232 جذر ليستيماسيون اللي كتساوي لنا 651.3 على ان اللي هي 5. اي الطرف الثاني عندنا المويان ام اكس اللي هو 185.6 زائد ا اللي قلنا هي 2.132 زائد الغاسين واللي هو 651.3 على ان اللي هي 5. دونك هذا هو الانترفال ديالي. نديو الريزلطا ديالو ديريكتومون باش ما نطولوش بزاف. هنا عندنا القيمه الاولى اللي كتساوي لنا 161.27 القيمه الثانيه 209.93. اذا هذا هو الانترفال اللي مطلوب مني. هنا حددنا المجاهيل ديالنا، درنا التطبيق عددي، والانترفال اللي طلبوا مني في الكيستيون هو هذا. دونك هادو هما لي زيتاب باش كنخرجوا بهم هاد الكا هادي الانترفال دو كونفيونس دو الكا نورمال فاريونس انكوني. هنا باش كنحددوا الفا والطريقه كيفاش كنخدموا في الجدول، وهادو هما لي زيتاب اللي كنستعملوا، وانت ما خصك تحيد حتى ايطاب باش يعني ما نقصش من النقطه ديالك. اذا دابا ندوزو كيستيون الثالث واللي هو كيستيون براتيك دو. وبالنسبه لاكزرسيس 3 او لا كيستيون براتيك دو اللي درسنا فيه دو غاز دو شوفو اللي فيهم دي تيب الاولى عندنا بون سوتور التيب الثاني موفي سوتور. لي تيب اللي دارونا عليهم on étudie la hauteur d'un certain nombre de chevaux à chaque race. On obtient le résultat suivant. دارونا واحد ليتيد على لوتور دو شاك راس بالنسبه لهاد دو جروب هادو. لي دوني اللي عطاونا عندنا جروب 1 عندنا بون سوتور درسنا فيه 30 انديفيدي، جروب ثاني موفي سوتور درسنا فيه 25 انديفيدي، وعطاونا المويان ديالهم وكذلك لي كارتيب استيمي بالنسبه لهاد دو جروب. اي الكيستيون ديالنا عندنا بوتون افيرمي كيل y a une différence significative de hauteur entre les deux races de chevaux. يعني قالوا واش كاين واحد ديفيرونس في هاد لوتور هادو بالنسبه لهاد دو جروب فواحد الريسك ديغور سينيفيكاتيف. اذا حنا قبل ما نبداو التمرين ونبداو المراحل استخراج التمرين خاصنا نحددوا شمن كان عندنا وشمن مراحل غادي نطبقوا. هنا بالنسبه للتمرين ديالنا واش الانترفال دو كونفيونس او لا ليبوتيز على حساب الكيستيون ديالنا. الكيستيون هنا كيطلب منك انك تحقق من واحد الفرضيه.
اذا التمرين ديالي على شكل ليبوتيز. هنا عندي ليبوتيز، دونك هاد ليبوتيز هادي شمن غادي تكون، واش كبروبورسيون ولا كومبتاج او لا نورمال او لا دو ايشانتيون لي ولا دو ايشانتيون انديبوندون. كنحدد انطلاقا من معطيات التمرين. هنا كنلاحظ باللي عندي في التمرين كندرس دو جروب، يعني دو جروب مفرقين على بعضهم وكل جروب فيه واحد النمبر د لانديفيدي. اذا هنا الكاد ليبوتيز ديالي كندرس دو ايشانتيون انديبوندون. اذا انا هنا حددت الكا د التمرين ديالي وحددت كذلك شمن المراحل غادي نتبع. يعني هنا عندي واحد ليبوتيز دو ايشانتيون انديبوندون. شنو كنديرو فيها؟ عندنا il s'agit de comparer les moyennes de deux échantillons indépendants. يعني كنقارنوا ما بين لي دو موين دو دو ايشانتيون انديبوندون دو جروب. اول ايتاب كنبداو بها هي اون ديفيني ليبوتيز. دائما كنديفينيو ليبوتيز، كنحددوا الفرضيه اللي خصنا نتحققوا منها. عندنا الفرضيه الاولى اش 0 اللي هي الموين اكس 1 كيساوي لنا الموين اكس 2 اي كونتر ليبوتيز الثانيه واللي هي الموين اكس 1 انه يكون خالف الموين اكس 2. يعني يا اما يجيو كيتساواو او لا يجيو كيخالفوا بعضهم. اي كذلك في هذه المرحله هذه كنجمع لي دوني اللي تعطاو لي او لا، الا ما تعطاتليش شي حاجه كنحسبها. هنا بالنسبه لي دوني اللي كنحسب او لا لي دوني اللي كنحتاج في لي زيتاب ديالي، عندنا هنا بالنسبه للجروب الاولي بون ساتور، الجروب الثاني موفي ساتور، عندنا الموين ديالهم على حساب التمرين تعطاونا في التمرين. هنا بالنسبه للجروب الاولي الموين كيساوي لنا 164 اي ليستيماسيون. هنا عندي ليستيماسيون مي في التمرين عطاوني لي كارتيب استيمي، يعني ليستيماسيون سون او كاري. هنا ليستيماسيون ديالي شنو غادي تساوي؟ غتساوي لي هاد القيمه اللي عطاو لي لي كارتيب او كاري، يعني 4.7 او كاري. اي ان لو نومبر د لانديفيدي اللي درسنا هو 30. اي بالنسبه للجروب الثاني عندنا الموين ديالو كيساوي لنا 161.5. اي ليستيماسيون كذلك كنرفعو ديك لي كارتيب او كاري، عندنا 5.2 او كاري. اي لو نومبر د لانديفيدي درسنا 25 انديفيدي. اذا هنا كنكون حددت ليطاب الاولى واللي هي ديفينيت فيها ليبوتيز وجمعت المعطيات اللي غادي نحتاج في ليطاب اللي ماجين. كيبقى لي انني ندوز ليطاب الثانيه واللي هي دابور il faut comparer لي فاريونس. علاش كنكومباريو لي فاريونس؟ باش كتمكننا اننا نستعملوا ديك العلاقه اللي غادي نحسبوا بها ليستيماسيون دو جروب، حيت الا ما تاكدتش بلي يعني ولا ما اكدتش ان لي فاريونس كيتساواو ما يمكنليش نجي نطبق ديك العلاقه اللي غادي نحسب بها ليستيماسيون. اذا المرحله الثانيه قلنا دابور il faut comparer لي فاريونس. D'abord, il faut comparer les variances. Les variances. إذا باش ندير هاد الإيطاب هادي غادي نكومباري لي فاريونس، حتى هي عندها دي زيطاب ديالها اللي كنتبعوهم باش كنوصلوا لديك الغولاسيون اللي غادي نحسبوا بها. اول ايطاب كذلك اللي كنديروها في هذه المرحله هذه جوج واحد هي كنديفينيو ليبوتيز، يعني اون ديفيني ليبوتيز. ليبوتيز ديالي اللي غادي نتحقق منها هنايا كتكون يعني لي فاريونس يا اما غادي يجيو كيتساواو او لا يجيو كيتخالفوا. يعني ليبوتيز الاولى اللي غادي تكون لي فاريونس دو جروب 1 كتساوي لي الفاريونس دو جروب 2 كونتر الفاريونس. ليبوتيز الثانيه الفاريونس دو جروب 1 يكون كيخالفنا الفاريونس دو جروب 2.
يعني هنا في غادي نتحقق من هاد ليبوتيز هادي. باش نقدر نستعمل انا ديك العلاقه اللي غادي يمكنني نحسب بها ليستيماسيون، خاصني نحصل على لي فاريونس يكونوا كيتساووا، يعني كيساويو بعضهم. اذا دابا ملي كنديفيني ليبوتيز كتجي المرحله الثانيه اللي كنحسب فيها اف اوبسيرفي. دوزيام ايتاب اون كالكول اف اوبسيرفي. On calcule F observé. F observé هنا شنو كتساوي لنا؟ بالنسبة ل F observé قلنا في الكور كنديرو يعني ليستيماسيون اللي كبيرة على ليستيماسيون اللي صغيرة على حساب المعطيات اللي عطاونا. هنا بالنسبة ليستيماسيون اللي عندنا كبيرة كنلاحظوا هنايا عندنا 4.7 او كاري، هنا عندنا 5.2 او كاري. عندنا ليستيماسيون ديال الجروب الثاني كبيره من ليستيماسيون ديال الجروب الاولي، لهذا كنديرو ليستيماسيون الجروب الثاني او كاري على ليستيماسيون الجروب الاولي او كاري اللي كتساوي لنا 5.2 او كاري على 4.7 او كاري، واللي كتساوي لنا الريزلتا فينال ديالها اللي هي عندنا 1.22. كنديو الريزلتا ديريكت باش يعني ما نزيدوش نطولوا في الفيديو كثر. اذا دابا كنكون حددنا اف اوبسيرفي ديالنا. المرحله اللي مور الكالكول اف اوبسيرفي هي اون فيكس الفا. علاش كنفيكسيو الفا؟ باش نحددو اف ليميت باش نقارنوها مع اف اوبسيرفي. عندنا المرحله الثالثه واللي هي قلنا اون فيكسي الفا. اون فيكس الفا. هنا الفا ديالنا شحال كتساوي؟ هنا في التمرين ما عطاوناش الفا كقيمه، عطاوها لنا على شكل موكلي. قالوا لنا هنا باللي ديفيرونس سينيفيكاتيف، والسينيفيكاتيف كتعني بلي الفا كتساوي 5%. حنا قلنا ديجا ان الفا يقدروا يعطيوها لك على شكل اعداد سواء 5 ولا 1% ولا 1 في الالف، او لا يعطيوها لك على شكل ديموكلي سواء سينيفيكاتيف اللي هي 5% او لا هوت سينيفيكاتيف اللي هي 1% او لا تخي هوت سينيفيكاتيف اللي هي 1 في الالف. هنا عطاونا سينيفيكاتيف يعني الفا ديالنا كتساوي لنا 5% اللي هي 0.05. on obtient زيد if limit. on obtient if limit. كيفاش كنجبدو هاد if limit هادي؟ مختلفة عن الطرق اللي شفنا من قبل، حيت هنا غادي نخدمو الطابلو ديفيرونس. يعني كنديرو دي دو ال بالنسبة للجروب 1 اللي كتساوي لنا هي ديك النومبغ لانديفيدي اللي درسناه ناقص 1 اللي هو عندنا 30 ناقص 1 اللي هي 29. وبالنسبة نديرو ال للجروب 2 اللي هي عندنا هنا 25 ناقص 1 اللي هي 24. هنا ملي كنحددو ديدو ال ديالهم كنمشيو ديريكتومون للطابلو ديال ديفيرونس. هنا عندنا هذا هو طابلو ديفيرونس، هذا طابلو كامل واخا مقسم يعني كيتحسب طابلو كامل. بالنسبه لطريقه الخدمه ديالو كيفاش غادي نجبدو اف ليميت، كنجيو عندنا بالنسبه للجروب الاولي عندنا ديدو ال كتساوي لنا شحال تماك عندنا 29. كنجيو كنديرو الجروب الاولي عندنا 29 كنديروها في هذا العمود هذا. الجروب الثاني عندنا 24 كنديروها في العمود الثاني عندنا هنا 24 وكنديرو ما بيناتهم الاسقاط ديالهم. بالنسبه لديدو ال اللي جاتنا هي 2.15 يعني اف اوبسيرفي اف ليميت ديالي كتساوي لي 2.15. اف ليميت كتساوي 2.15. دابا انا حددت اف ليميت وعندي اف اوبسيرفي. شنو لي طاب اللي كتجي مور هادي؟ هي انني نقارن ما بين اف ليميت و اف اوبسيرفي.
دونك غنمسح هاد البارتي هادي. نتوما حاولوا تكتبوا هادشي هذا باش يعني انا نمسح وندير لي سباس فين نكتب. قلنا يعني ملي كنحسبوا اف اوبسيرفي وكنحسبوا اف ليميت كتجي ليطاب جوج أربعة اللي كنقارنوا فيها ما بين اف اوبسيرفي اي اف ليميت. دائما كنديروا القيمه المطلقه باش ما كتكونش عندنا الاشاره ما كتبقاش عندها اهميه. عندنا اف اوبسيرفي اف ليميت. هنا كنلاحظوا باللي اف اوبسيرفي كتساوي لنا 1.22 اي اف ليميت كتساوي لنا 2.15 يعني اف اوبسيرفي صغيره من اف ليميت. دونك ملي كتجينا اوبسيرفي صغيره من ليميت كندير اون اكسبت ليبوتيز. اون اكسبت ليبوتيز اش 0. وليبوتيز اش 0 هي لي فاريونس دو جروب 1 كتساوي لنا لي فاريونس دو جروب 2. اذا هنا انا تحققت ان لي فاريونس ديالي الجروب 1 كتساوي لي الفاريونس دو جروب 2. هنا شني كتخول لي هذا الخاصيه هذه انني الفو كومباري ليستيماسيون انني نحسب ليستيماسيون اللي كتجمع دو جروب. كتجي ليطاب الخامسه في هذه المرحله هذه. دون سوكا Dans ce cas, il faut calculer l'estimation. Il faut calculer l'estimation pour T observé. Parce qu'on s'appelle T observé. إذا العلاقة اللي كنحسبوا بها الاستيماسيون هي اللي غادي نطبقوها في ليطاب الاخرى اللي هي 2.5 اللي كتساوي لنا الاستيماسيون ديالنا اللي كتجمعنا ديك لي دو جروب. عندنا ان جروب 1 ناقص 1 عامل الاستيماسيون جروب 1 زائد اند جروب 2 ناقص 1 عامل الاستيماسيون جروب 2 sur ان جروب 1 زائد ان جروب 2 ناقص 2 واللي كتساوي لنا ملي كنجيو كنعوضو عندنا هادو لي دوني ديجا عطاوهم لنا في التمرين. بالنسبه للجروب 1 ان كتساوي 30 ناقص 1. ليستيماسيون الجروب 1 كنا كنديرو هي 4.7 او كاري زائد عند جروب 2 25 ناقص 1. ليستيماسيون ديالو اللي هي 5.2 او كاري على ان 1 اللي هي 30 زائد 25 ناقص 2. ريزلتا فينال بالنسبه لهاد ليستيماسيون هادي بالنسبه للريزلتا فينال كتساوي لنا ليستيماسيون ديالنا 24.33. هذه هي ليستيماسيون اللي كتجمعنا ما بين دو جروب اللي غادي نحتاجوها في التي اوبسيرفي. دابا كنكونوا يعني كومبارينا ما بين لي فاريونس وخرجنا ليستيماسيون ديالنا كنرجعوا نكملوا ديك لي زيتاب اللي كنا بديناها في الاولي. يعني وقفنا في ليطاب الثانيه دابا غادي نديروا ليطاب الثالثه واللي هي اون كالكول تي اوبسيرفي. اون كالكول تي اوبسيرفي. تي اوبسيرفي ديالنا في هاد الكا هادي شني كتساوي؟ عندنا تي اوبسيرفي كتساوي لنا مويان الجروب 1 ناقص مويان الجروب 2 سيغ الجذر
l'estimation des deux groupes عامل واحد sur N1 زائد واحد sur N2. هذه هي تي اوبسيرفي في هذا الكا هذه دو ايشونتيون انديبوندون. علاش درنا تي ما درناش الزيت؟ حيت هنا كنخدموا في ليستيماسيون عليها كنديروا تي اوبسيرفي. دونك شنو غادي تساوي لي؟ هنا كنجي كندير التطبيق عددي لي مويان لي جروب عندنا هنا في لي دوني. عندنا بالنسبه للمويان جروب 1 عندنا 164 زائد ناقص مويان جروب 2 اللي هو 161.5 على الغاسين. ليستيماسيون اللي حسبناها هي 24.33 عامل واحد سور N1 اللي هي 30 زائد واحد سور N2 اللي هي 25. هذه هي تي اوبسيرفي واللي كتساوي لنا ريزلتا فينال واحد فاصلة 87. دونك هذه هي تي اوبسيرفي ديالي اللي حصلت عليها. دابا ليطاب اللي مور هادي كتجينا هي اننا نفيكسيو الفا. علاش غادي نفيكسيو الفا؟ باش نحددو التي ليميت اللي غادي نقارنوها مع التي اوبسيرفي واللي غنستنتجو بها الريزلتا د ليبوتيز ديالنا. عندنا هنا ليطاب الرابعه on fixe alpha pour on obtient t limite. الفا اللي قلنا هي 5% اللي هي 0.05 et on obtient t limite. t limite هنا كيفاش كنجبدوها؟ من خلال الطابلو ستودنت اي القيمه اللي غادي نخرجوها يعني من البروبابيليتي اولا من الالفا اللي كيعطيونا. هنا بالنسبه للتمرين عطاونا الفا كتساوي لنا 0.05. دونك كندير الكورب ديالي. هنا عندي ناقص الفا على جوج اي هنا الفا على جوج هنا البروبابيليتي. هنا قلنا هذه السالبه ما كنخدموش عليها كنديو غير هذا المجال هذا اللي هو البروبابيليتي زائد الفا على جوج. دابا خصني نخرج الفا على خرج بروبابيليتي ونخرج الفا على جوج. بروبابيليتي كتساوي واحد ناقص الفا واللي هي واحد ناقص 0.05 اللي كتساوي لي 0.95. دونك هذه هي بي ديالي البروبابيليتي. دابا خصني نخرج الفا على جوج. الفا على جوج كتساوي 0.05 على جوج واللي كتساوي لنا 0.025. دونك دابا خرجت بي اي الفا على جوج كيبقى لي انني نجمع البروبابيليتي مع الفا على جوج واللي كتساوي 0.95 زائد 0.025 اللي كتعطي لي 0.975. دونك هاد 0.975 هي اللي كنستعملها في الجدول باش انني نحدد الزيد ليميت ديالي. وباش كنحددها عندي هنا قلنا كنستعملوا الطابلو ستودنت يعني الطابلو تي. علاش؟ حيت هنا كنخدموا في ليستيماسيون كنخدموا بالتي اوبسيرفي. دونك طريقه الخدمه ديالو اننا كنستعملوا هاد الاعمده هادو. عندنا هنايا كنديروا هنا يعني ديك القيمه اللي لقيتها هنا 975 اي في العمود الثاني كندير دي دو ال دي جروب 1 دو نومبر دو لانديفيدي دو جروب 1 زائد النومبر دو لانديفيدي دو جروب 2 ناقص 2 يعني 30 زائد 25 ناقص 2 واللي هي كتجينا 53. دونك هاد دي دو الى هادي وهاد القيمه هادي هي اللي كنستعملها في الطابلو هذا. هنا الفوقي في هاد العمود الفوقي
كندير 0,975 اللي هي هذه. في العمود الثاني كندير 53 نومبر لانديفيدي اللي حصلت على هنا. بالنسبه لهذا العمود هذا ما كنلقاش فيه 53، يعني كندير ديك القيمه اللي صغيره منه والقيمه اللي كثر منه. بالنسبه هنا عندنا 40 كنمشيو ديريكت ل 60، يعني غناخذوا القيمه د 40 وغناخذوا القيمه د 60. دونك بالنسبه للديدو ال 40 كتجينا الزيد ليميت ديال التي ليميت ديالنا 2.021. هذه بالنسبه للديدو ال 40. الزيد ليميت كتجينا 2.021. ايه بالنسبه للديدو ال 60 الزيد ليميت ديالنا كتجينا 2. علاش خدينا هاد جوج القيم؟ حيت 53 ما كايناش في هاد العمود هذا، كاينه 40 وكيدوزو ديريكت ل 60. دونك ملي كنحدد الزيد ليميت بجوج بيهم، شنو كتجي المرحله الخامسه واللي هي كنكومباري ما بين هاد تي اوبسيرفي اللي عندي هنا، كنكومباريها مع هاد جوج القيم، مع هاد الزيد ليميت هادي الزيد ليميت. المهم نتوما الاحسن تكتبوا هادشي هادو باش يعني ما تفوتكم حتى حاجه. هنا قلنا بالنسبه ليطاب 5 واللي كنديروا فيها كومباريزون ما بين الزيد ليميت اولا تي اوبسيرفي مع تي ليميت. هنا كنلاحظوا بلي تي اوبسيرفي ديالنا اللي هي هادي كتساوي لنا 1.87 كنقارنها مع 2.021 ومع 2، حيت هنا عندي جوج قيم. هنا كنلاحظ بلي تي اوبسيرفي صغيره من هاد جوج القيم، لهذا بالنسبه هنا المقارنه كتكون عندي تي اوبسيرفي صغيره من تي ليميت. دونك اون اكسبت ليبوتيز، اون اكسبت ليبوتيز H0، ليبوتيز الاولى واللي هي لي دو مويان كيتساوونا، مويان دو جروب 1 كيساوينا المويان دو جروب 2. اذا هنا كنقولوا بلي هاد لوتو اولا هذا الارتفاع اللي قاسولنا اللي درسولنا ما كاينش بيناتو اختلاف ما بين جروب A و جروب 2 في واحد الغيسك ديغور سينيفيكاتيف 5%. علاش؟ حيت يعني ملي درنا هاد ليتيد ديالنا ولا التيوريك ديالنا عطاتنا بلي لي مويان ديالهم متساويين. دونك هادو هما لي زيتاب بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هادو، وكنتمنى يكون هادشي مفهوم وما كاينش شي اشكال، وحتى الا كانت شي حاجه ما مفهوماش بامكانكم نزلوها في لي كومونتير، وما نساوش ديروا جيمو ابوني القناه، والله يعاونكم الله يوفق الجميع، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو اللي ماجي وفي امتحان جديد. الله يعاون.